لحنت أبيات للحلاج على مقام الصبا. إن الحبيب الذي يرضيه سفك دمي، دمي حلال له في الحل والحرم. إن كان سفك دمي أقصى مرادكم، فلا عدت نظرة منكم بسفك دمي. والله لو علمت روحي بمن علقت، قامت على رأسها فضلا عن القدم. يا لائمي لا تلومني في هواه، فلو عينت منه الذي عينت لم تلومي. ضحى الحبيب بنفس يوم عيدهم، والناس ضحوا بمثل الشيء